فنحتنا سلطانا كريما حكيما وسددت خطاه صراطا مستقيما حفظت به البلاد وأرحت بحكمه العباد وجعلته للسلام قائدا وللعلم رائدا اللهم فاحفظه بحفظك واكلأه بلطفك وسدد خطاه بحسن تدبيرك وصرفك اللهم بارك عمره في عافية واجعل رايته عالية واحفظه في كل حانية وناحية اللهم احفظه عدد ما أحبته القلوب وعدد ما ذكرت فضائله الشعوب وعدد ما شهدت بعطائه الدروب اللهم وفقه لكل ما يسعى إليه وكل منجز أقدم عليه وبارك في كل خير لديه إلهنا كل قلوبنا تضرع إليك في خشوع وكل حروفنا تتوسل في خضوع في كل غروب وطلوع أن تحفظ لنا سلطاننا في صحة وسلام وأن تجعله في سعادة على مدى الأعوام وأن تؤيده بالحق وأيد به الحق والإسلام اللهم اجعله للمسلمين حصنا حصينا وللدين ركنا مكينا ولعبادك معينا اللهم زينه بالحلم وانشر على يديه بساط المعرفة والعلم وابسط بحكمه وحكمته فيوض الأمن والسلم اللهم إنا نجعله في عينك لتحرسه ونجعله في حماك لتؤنسه ونجعله في هداك لترشده ونجعله في غناك لتسعده إلهي نحمدك اللهم على كل خفقة أمان ونشكرك على ملء نسمة اطمئنان ونثني عليك على حفظك الأوطان اللهم احفظ بلادنا عمان اللهم احفظ بلادنا عمان